معز يمر ب forme في ال partie ات الاخرى، اش خلاوه les supporters نتاع l'Espérance في site esperance.net اختاروه احسن joueur في ال partie اللي فاتت contre قفصه. Est-ce que ال forme هذه في البطولة باش تواصل زاد مع ماتشات Coupe d'Afrique؟ لا، الحمد لله، معناها واحد قاعد يخدم على روحه، مش معناها خدمة نتاع شهرين التالي، خدمة معناها مليانة كبير. ان شاء الله قلت لك معناها واحد قاعد يتحسن بشوي بشوي، مازال ما عمل شيء، ديما معناها واحد ساقي لوطا. ان شاء الله واحد يزيد يحسن روحه ويزيد معناها يوري للجمهور معناها ويطلع معناها يفرح جمهور الترجي ويكون عند ثقة الاطار الفني ان شاء الله. معز، مرة فاتت قبلنا زوز بونتو صحيح من السخانة، من شوية ظروف أخرى. المرة هذيا زاد لازمنا ماذا بينا نروحوا بالانتصار، ما نقولوش تعادل. والله صحيح، معناها كانت الظروف معناها قاسية شوية، ما هذا ما يمنعش معناها ان احنا ما كناش حاضرين في الفوق. المرة هذه ان شاء الله نكونوا حاضرين باش نجيبوا ال victoire وباش ندخلوا معناها لل poules، معناها نبداو حاضرين ان شاء الله. بعد إصابة خليل، شكون باش يكون قدامك في l'axe؟ يعني normalement معناها حسب التمارين تاعنا، normalement عبدي والهيشري ومولي وكل مرسوم. الحمد لله، معناها الولاد الكل معناها كيف كيف، معناها كلنا نفس المستوى. ان شاء الله اللي باش يلعب يكون حاضر ان شاء الله. تبديل مثلا، اخر مرة عبدي لعب عنده ثلاثة ماتشوات ما لعبش، اخر ماتش كان في contre ASPAC. التبديل هذا معناتها les composantes تاع ال défense نجم ياثر على ال automatisme ما بينك وبين المدافعين؟ لا، ما يصيرش، صحيح معناها فما شوية قلق، اما ما عادي، معناها déjà هما معناها عندهم ال expérience اللازمه. كيف قلت معناها ان شاء الله نعاونوا بعضنا ونكونوا حاضرين comme il faut باش نجيبوا ال victoire اللي معناها نستحقوهم في الكدا في ال période. Bonne chance معز، وان شاء الله نربحها.